هذا غنكملوا البروغراماسيون باللونغاج سي وغنشوفوا واحد الحوايج سميتهم لي فونكسيون. لي فونكسيون واحد الحاجه جديده غنشوفوها دابا و نيت كنت هضرت عليهم واحد شويه ولكن ماشي ما شرحتهمش بزاف. دونك شنو اول حاجه شنو اون فونكسيون؟ اون فونكسيون هي واحد الحاجه كنعطيوها دي بارامتر كيخرج لنا شي حاجه. بحال في المات كنلقاو باغ اكزومبل لا فونكسيون او كاري كنعطيوها باغ اكزومبل جوج كتعطينا 4. فونكسيون غاسين كاري كنعطيوها باغ اكزومبل 9 كنعطيوها 3 كتعطينا 3. دونك كنعطيوها دي زونطو كتعطينا دي سورتي بحال في المات بحال هنا. دونك دابا غنكرييو ان بروغرام باش نفهموا هادشي ومش غنشرح فيه او ميم طون. دونك نجبدو تيرمينال كنترول الت تي فوالا. دونك ال اس فين كاين انا كاين في الريبرتوار اوم وكنعرفوا بالدولار هادي. دونك انا باغي ندخل ديسكتوب ندير سي دي ديسكتوب اوكي ال اس اوكي كلير. دونك سي بون نكريي ان نوفو فيشيي تاتش نسميوه فونك بوان سي فوالا. دونك فونك بوان سي دونك سي بون غندخل ليه فوالا. دونك ندخلوا لي بيبليوتيك اللي عندنا انكلود. علاش كنديفلوبي كنديفلوبي باللينكس حيت ديما كتكون كتكتب انت كلشي وملي كتكون كتكتب كلشي ملي كتكون كتكتب كلشي كتعقل مزيان على اي ديتاي ماشي بحال اللي كيكون عندك دي لوجيسيال بحال اللي كيكون في الويندوز كيكتبوا لكم كلشي وبعد مرات ما بزاف د الحوايج ما كتعقلش عليهم. stdlib.h بحال واحد المره كان عندي اول امتحان في السي ونسيت على كاع لي بيبليوتيك نسيت عليهم حيت كان عندنا نديفلوبو في لينكس وانا كنت كنبروغرامي في الويندوز ومابقيتش عاقل على هادشي بزاف لي ديتاي ماشي على هادو كديروهمش نتوما وليكم ما كتبيخيزوش البروغراماسيون مزيان. دونك il vaut mieux تبروغرامي اما باللينكس ولا في الماك او اس. دونك درت لو كور ديالي كنا نخدم وتورن زيرو. دونك هذا هادشي كلاسيك كنا كنشوفوا في لي بروغرام اللي فاتوا. دابا غنكريو اون فونكسيون. اون فونكسيون تكون عندها لو تيب. دونك انا باغ اكزومبل غنكريي اون فونكسيون بحال اون فاريابل. نكريي اون فونكسيون فلوت لو نون دو لا فونكسيون موين. بغيتو انا غندير اش غنديرو باش غنحسبوا لا موين ديال شي امتحان موين. وهنا لداخل تكونوا لي بارامتر. دونك انا في لي بارامتر غنعطيوها فلوت ا فلوت بي وفلوت سي. دونك هنا غتاخد 3 بارامتر. شنو غدير بهاد 3 بارامتر؟ اول حاجه كنديرو نديفينيو لو كور ديال لا فونكسيون. دونك فونكسيون كتبدا هنا وكتسالي هنا هي اونتر سكي اونتر اكولات هو اللي كدير لا فونكسيون. دونك دابا غنديرو نديفينيو واحد الفاريابل اخرى سميتها دو تيب فلوت سميتها ريزولتا فوالا. هاد ريزولتا شنو كنديرو فيها؟ كنديرو فيها الاول زائد الثاني زائد الثالث نقسمو مع 3 ريزولتا ايكال entre parenthèses 1 a plus b plus c divisé par 3. دونك غنديرو بحال هكا. وهاد لا فونكسيون خصها ترجع لينا شي حاجه. باش كترجع لنا كنديرو ريتيرن شنو غنرجعو ريزولتا فوالا. دونك شتي هاد المين حتى هي اون فونكسيون ها هي كتبدا بهادي عندها التيب ديالها وكترجع لنا ريتيرن. ولكن في الاول بغيت نقول لكم شنو دايره فونكسيون داكشي ولا يمكن قلتها لكم ولكن ما كانش خصني نقولها. فهمتي دابا هنا كيبان لكم مزيان راه هي اون فونكسيون. دونك ولكن حيت كون قلتها لكم في الاول ما غتعرفوش شنو هي حيت سبا فورسيمون بحال ما عندناش الميم فونكسيونمون ديال هادي. مي بون حتى هي كترجع شي حوايج ولكن هنا ما كتاخذ ديك البارامتر داكشي علاش ما جو كوا نكون ما هضرتش عليها بزاف. دونك فوالا. دونك نشوفوا كيفاش غنيتيليزيو هاد الفونكسيون. دابا دابور هاد الفونكسيون ديما كنديفينيوهم قبل من المين ماشي لتحت. ديتو من التحت ما متاكدش ولكن متاكدش 100% ولكن انا ديما كنديرو الفوق. دونك دابا شنو غنديرو خصنا نديكلاريو داكشي اللي غنخدمو به. دونك فلوت نيت او اون با فورسيمون ندخلو هذاك لي بارامتر اللي عندنا هنا او بي سي نقدروا نسميوهم اوترومون غير هو تيقول لك اون غرو داك اول بارامتر دوزيام بارامتر تروزيام بارامتر. دونك فلوت نديرو حنا نوت 1 نوت هنا كما قلت لكم نقدروا ديفينيسيون ديفينيهم كاملين بدقه واحده في لين واحده غير سيباري تاع دي فيرغول. نوت 2 نوت 3 فوالا. من بعد شنو غنديرو واحد سامبل برينت اف نديرو
entrée la première note. Voilà. Donc بعد نسد لاكولاد ديال هذه، من بعد غندير سكان اف. حنا شنو عندنا ان فلوتون، دونك غندير بورسونتاج اف. كون كان عندنا ان اونتي غندير بورسونتاج دي، نسد من بعد ندير حيت كناخدو لادغيس ديال نوت 1. فوالا من بعد بلا ما نعقد نعاود هادشي غندير كونترول سي كونترول في وغنبدل هنا اونطري لا دوزيام نوت. دونك انا كنقول لكم تقدروا ديروا بوز الفيديو وتخرجوا البروغرام من بعد تشوفوا التصحيح. دونك ديروا كما بغيتو. لا دوزيام نوت فوالا اونطري دوزيام نوت. دونك هذه مزيان، ولكن هنا غندير نوت 2 هنا نوت 3 فوالا. لان نسيت نديفيني واحد ريزولتا ولا نديرو نوت فينال نوت فينال. دونك هنا غنديرو نوت فينال ايكال شنو؟ ايكال الريزولتا اللي كترجعو لنا لا موين، لا فونكسيون موين. دونك هادي بلو براتيك. دونك هنا موين فونكسيون موين شنو كنعطيوها في لي بارامتر؟ كنديكلاريوش عاوتاني كنقولو غير نديروش فلوت نوت صافي هو راه عارفو فلوت. ندير نوت 1 فيرغول نوت 2 فيرغول نوت 3 فوالا. درت انستركسيون كمل دير بوين فيرغول فوالا. من بعد غندير برينت اف فوتر نوت فينال اي فوالا. اي شنو انا غندير اي ومن بعد هنا اف نسد هذاك ديال فيرغول. شنو هذيك فين كاين هاد البارامتر فين كاين كيف نوت فينال فوالا. نسد بارونتيز وندير هنا. دونك باش في الاخر يرجع ليا السطر من افيشي هادي ندير باك سلاش ان. باك سلاش كدير بهذيك الت جي ار و8 فين كاين داك التريد اللويت كديرها هي الت جي ار و8 باش كدير باك سلاش هادي. بعد كدير ان هادي نوت فينال اي وصافي غندير هادي. دونك نجي نسوفغاردي وكونترول اس. دابا غنكومبيلي نشوف واش غيخدم واش عندي زيرو ولا فوالا. جي سي سي نديرو سميتو فونك تي بوان سي فوالا. دونك عندي اون ايرور فين كاين في لا لين 7 فين هي شنو نديرو ليا قال لي ريزولتا انديكلارد جو كوم اكسبريس مزيان ريزول هذه ريزول هنا مش مزيان ريزولتا. دونك فوالا مزيان. شكون نورمالمون ما عندي صافي عندي غير في لين 7 دونك هنا غتكون ليي كلير. دونك ملي عندكم شي ايرور ما تخلعوش ديما نشوفوا لا اللي فيها ايرور وسير عاودوا شوفوا راه اي بروغرامور كيدير لي زيرور. والحاجه الحاجه الصعيبه ماشي هي دير بروغرام مي تعرف تصحح لي زيرو ديالك حتى هي اون ايتاب في البروغراماسيون ماشي ديما كدير اي حاجه غتخدم. فوالا دابا كومبيلا ليا دونك نورمالمون اكري لي ان فيشي a.out هو اللي فيه ديك الكودون بينير هو اللي كانت الكومبيلاسيون. دونك تخادوا دير تراديكسيون ديال هادشي اللي كتب اللونغاج ماشين. دابا غنلونسيو بوين سلاش نون دو فيشي a.out فوالا. اونطري لا بروميير نوت 12 ونص فوالا. ندخل لا دوزيام نوت ما راجعش مزيان غنجيب جبت 10 من بعد باش تراجعش مزيان 13 ونص فوالا. نوت فينال 13.6. دونك هذه هي لي فونكسيونز كيفاش كيخدموا. من بعد تقدروا ديروا لي فونكسيون كيما بغيتو. ولي فونكسيون ديك لا فونكسيون ديالهم هي كيسهلوا عليك فهمتي بزاف د الحوايج بلا ما تبقى تعاود بزاف د الحوايج. انا غير كتعيط ليهم موين كتدخل هذه كيحسب لك كلشي. بعد ما تقدر تحسب باغ اكزومبل بزاف د الحوايج على حسب الجوتي ديالك. دونك هما كيسهلوا علينا وكيولي الكود بلو كلير وهاد المين كيولي ساهل. دونك هذه هي رافان ديال الكور. اللي عجبتكم الكور ديروا جيم لاباج وتابوناو وبارطاجيو مع صحابكم باش نشروا المعرفه. دونك شكرا على المتابعه والسلام عليكم.